السلام عليكم. The coach and the doctor كيتمناو لكم عيد مبارك سعيد. يدخل عليكم صحيحه وسلامه. وباش ما كتمناو ان شاء الله. كيف كنعرفوا، الايامات الاولى ديال العيد ما كاين غير ارا برع، غير الشوا والتشنشيط. ايوا سيدي، اللحم هو مزيان، فيه البروتينات، الحديد، فيتامينات، كاتينا les acides aminés اللي ما غاديش ننتجهم le corps ديالنا، ولكن خاصنا ولا بد نكيسو ونحاولوا ناكلو باعتدال، وخصوصا الناس اللي عندهم الامراض المزمنة بحال الداء السكري، le diabète، ارتفاع الضغط، l'HTA، القصور الكلوي، les dyslipidémies، الكوليسترول و les triglycérides طالعين. خاصكم تردوا البال حيث الغنمي كيكون غني بالمواد الدسمة وهذا الشيء كيشكل خطر. داكشي علاش ما خاصناش ننساو ناكلو الخضر بزاف والفواكه، حيت غادي ينشطوا لينا الانزيمات ديال المعدة ديالنا ويخليونا نهضموا مزيان. وكيعاونوا الجسم ديالنا باش يتخلص من السموم اللي كيجيونا من اللحم. يتخلص من الجسم ديالنا، جديد لنا من الفيديو ديالي. ما تديش عليها، ما تديش عليها، راه ثاني هكا دايرة. كيعاونوا الجسم ديالنا باش يتخلص من السموم اللي كيجيونا من اللحم. وخاصنا ولا بد نجنبوا المشروبات الغازية ونحاولوا ناكلوا الخبز الكامل ونشربوا الماء بشكل كافي. بالنسبة للناس ديال ال sport، ما تعرقوهاش بزاف بولفاف حتى وقتو، نوضوا تحركوا شويه. ماشي تخدموا لينا غير ال biceps. اما نتوما اللي ما كتحركوش كاع، حتى حاولوا ديروا شي حركة حركة خفيفه. شويه، تمشيو شويه، حاولوا كاع الا تمشيو شي كافي تمشيو تبعدوا شويه. ايه، شوية.